Salam alaikum. Donc, اليوم غنبداو la première partie في langage ladder ou bien langage à contact. Donc, la définition ديالو c'est un programme en langage à contact est composé d'une suite de réseaux de contacts exécutés de façon séquentielle pour l'automate. Destiné entre deux barres de potentiel, un réseau et ensemble d'éléments graphiques représentent donc les entrées ou les sorties de l'automate, comme les boutons de poussoir, détecteurs, relais, voyants, ou les fonctions d'automatisme, temporisation, compteur, les opérations arithmétiques, les valeurs internes de l'automate. Alors, le langage ladder, نبداو les éléments de base. هما le plus important يستعملوا بزاف هما le contact. نخدمو غير contact ouvert ou fermé ou bobine direct. ومن بعد نشوفو حتى السات والروسات. لي فرومونطون فرون ديسوندون بوبين انفيرس نشوفوها حتى نحتاجو لها فشي كي يتشارج. Alors, le plus important pour le langage ladder, un contact ladder ouvert, il est équivalent d'un interrupteur ouvert, quel que soit un bouton poussoir, ou bien un commutateur, ou bien un contact ouvert ديال الرولي thermique. Donc اي حاجه اوفر تنرمزوا لها بهذا الرمز ديال كونتاكت ولا اوفر. بالنسبه للكونتاكت فيرمي تنرمزوا ليه بكونتاكت فيرمي، اما بوطون بوسوار، اما ان مثلا اري ديرجونس، او بيان رولي تيرميك يعني كونتاكت فيرمي ديال رولي تيرميك، يعني اي حاجه مسدوده. بالنسبه لي سورتي تنستعملوا اما كونتاكتور، اما او بيان نستعملوا ان الكتروفان، او بيان اون لومب. الوغ هادو كاملين تيتسماو نغومبلاسيو بهم هاد لو كونتاكت ولا بوبين ديريكت، يعني اما كونتاكتور، اما الكتروفان، اما لومب. كلهم سو سون دي سورتي اللي غيتستعملوا في الاوتوماتيزم. لي زونطري بيان سور سو فورم دي بوتون بوسوار دي رولي تيرميك. الوغ ناخدو اكزامبل دابليكاسيون، ان اكزامبل بلو سامبل. علاش؟ لان كاينين شي وحدين ما قراوش بزاف لي موديول قبل ما يديروا هاد الاوتومات. دونك ناخدو دي زيكزامبل اللي ساهلين اللي ديجا تعرفهم اي واحد، يعني يكون واخا ما قاريش كاع لي موديول دو باز. دونك ليكزامبل اللي غناخدو هو مثلا ناخدو انتربتور ولا ان بوطون بوسوار وغنشعلو بيه اون لومب. الوغ ناخدو او بورن دون فاز نوتر بوطون بوسوار او لومب. لوسكون ابوي سور بوطون بوسوار غتشعل لا لومب، لوسكون غولاش لو بوطون بوسوار غتطفى لا لومب. الوغ هذا سي ان اكزامبل تري سامبل. دونك ليكيفالون ديالو هو كونتاكت اوفر و بوبين. دونك كونتاكت عندها اون ادريس ديال لونطري اللي هو اي 3.0 و لا سورتي كو 3.8 باغ اكزومبل. دونك خدمنا سولمون بالتالي ميكانيك. الا خدمتي بسيمانس غتسمي لونطري او 0.0 ولا سورتي ا 0.0 باغ اكزومبل، ولا واحد او 128.0. دونك دابا بغينا افيك بوطون بوسوار نشعلو البولا، ولكن لوسكون غولاش خاصها ما تطفاش تبقى شاعله. الوغ فهاد الحاله غنستعملو كونتاكتور افيك لي كونتاكت ديالو، وناخدو كونتاكت نديرو باراليل مع البوطون بوسوار، وكونتاكت واحد اخر غنديرو اونسيري مع لا لومب اللي غنبغي نشعل انا. الوغ لو بوطون مارش، لو كونتاكتور كا ام 1 ولي كونتاكت ديالو تما تنسميهم كا ام 1 وكا ام 1. دونك كما تعرفوا ان كونتاكتور شنو هو بوبين ومع هاد ربعه لي كونتاكت اوفر. اون فوا بوبين تيوصل لواحد لاليمونطاسيون ولا كورون الكتريك لا بوبين تتكري الشو مانيتيك وتيتسدو لي كونتاكت كاملين ديال الكونتاكتور. الوغ فهاد الحاله هنايا لوسكون ابوي سور لو بوطون بوسوار غتخدم، غيدوز كورون لا بوبين كا ام 1، وديك الساعه غيتسد لي كونتاكت كا ام 1 ديال المانتيان، والكونتاكت الاخر تا هو غيتسد باش تشعل لا لومب. لوسكون غولاش لو بوطون بوسوار غيبقى مسدود ديجا الكا ام 1، غيبقى مسدود ندوز ليه الكورون كا ام البوبين، غتبقى لا لومب شاعله طونكو لا بوبين باقي يديز لها ان كورون. الوغ هنايا هاد لو كونتاكت il s'appelle contact de maintien. علاش؟ لانه il va maintenir l'état allumé ديال لا لومب. دونك تيتسمى كونتاكت دو مانتيان وتيكون اون باراليل. دونك ليكيفالون اون شيما لادر. الوغ لونطري مارش لا بوبين
دونك غنسميها بيت انترن، يعني غنسميها ام 0.0. علاش؟ لان لا سورتي ديالي انا راه هي لا لومب ماشي كا ام ا، يعني كا ام ا غير زدتها بوغ لو مانتيان ديال لا لومب. الوغ غنسميها ام 0.0. ميم شوز غنسميهم لي كونتاكت كلهم ام 0.0. عاد لا سورتي ديالي هي لا لومب غنسميها كو 3.0 ولا كو 3.8 اللي هي لا لومب. دونك هذا هو ليرور تيديرو بزاف ديال الدراري، تيديكلاريو كلشي دي سورتي. دونك لا سورتي برينسيبال هي لا لومب، و لونطري هو لو بوطون بوسوار. هادو هما لي زيليمون المهمين. الوغ دابا راه بقات خدامه. دابا ما بغينا نديرو لاري، دونك لاري خصنا ضروري نزيدو ان بوطون اري باش نقطعو لو كورون على لا بوبين. الوغ غنعاودو نرسمو حنا الشيما افيك بوطون اري اون سيري مع هاد الشيما اللي كانت عندنا في الاول، باش ملي نوركو على لو بوطون اري يقطع ليا لاليمونطاسيون على لا بوبين، ورجعوا لي كونتاكت كا ام ا كاملين نرجعوا ليطا انيسيال. دونك في اللونغاج لادر غنزيدو داك لونطري ديال لاري غنسميوه اي 3.3 مثلا ولا 2. دونك ولا عندنا اون سيري مع الشيما ديالنا. دونك درناه فيرمي. علاش؟ لان في الكابلاج غيكون اوفير الا اختارينا اوفير في الكابلاج، ونقد نديرو اوفير الا اختاريناه في الكابلاج فيرمي. دونك هذا تيبقى اون فونكسيون ديال ليطا انيسيال اللي خديناها في ليطا دو كابلاج اللي غنشوفوها بار لا سويت باش تفهموا احسن. لان ليطا واش نورمالمون فيرمي ولا نورمالمون اوفير اللي غيدار في الكابلاج حتى هي تتاخذ اون كونسيديراسيون باش ملي تبغي دير هاد لا تراديكسيون من شيما د كابلاج البروغرام اون لادر. يعني خصك تاخد توجور واش الكونتاكت اللي غتبرونشي نتا في الكابلاج واش نورمالمون فيرمي ولا نورمالمون اوفير. دونك هنا الا اعتبرنا كلشي اوفير في الكابلاج الوغ راه الشيما تتولي تراديكسيون بحال الكابلاج ميم شوز. بالنسبه للكابلاج شلنا هاد لابارتي ديال لو بوطون اري مع المارش مع الكونتاكتور اللي هي تقريبا ميم شوز ديال الديماراج ديريكت. يعني ديماراج ديريكت هو عندو نفس الشيما، يعني بوطون مارش تيخدم الكونتاكتور تيتشد المانتيان باش يبقى الموتور مديماري، وملي تندير بوطون اري تيسكوت الموتور. قدو تلقى في الشيما بعض المرات تزيد داك الرولي تيرميك يعني بوغ ديكلونشي ليطا لا كان شي ان ديفو تيرميك. الوغ ناخدو اكزامبل دابليكاسيون نيت ديال لي موتور باش نفهمو اكثر كومون سا سباس ليطا دو كابلاج فيرمي و اوفير. الوغ ناخدو ان اوتر اكزامبل دابليكاسيون، هاد المره في ديماراج ديريكت ان سول سونس دو روتاسيون. دونك ديجا شفنا الشيما في ليكزامبل بريسيدونت، مي نعاودوها هاد المره افيك الرولي تيرميك، يعني غنشوفو سولمون الشيما دو كوموند. دونك لا بليبار ديال لي ستاجير اللي تيبداو لوطومات في البدايه وما قارينش الكابلاج تيلقاو ان بروبليم، لان لونغاج لادر ستا لونغاج ا كونتاكت. يعني لونغاج خصك تكون فاهم لي كونتاكت لي شيما دو كوموند باش تصايب ليا ولا تخادويري لونغاج لادر. مي دابا نفهمو بطريقه سهل. الوغ ناخدو ديماراج ديريكت. دونك رولي تيرميك اف 1 بوطون اري بوطون مارش البوبين والمانتيان ديال كا ام 1. دونك هادي هي الشيما ديال ديماراج ديريكت شيما د كوموند. دونك لي زونطري هما المارش والاري والاف 1 ولا سورتي هي الكا ام 1 اللي غتخدم ليا الموتور. الوغ تراديكسيون اون لادر. دونك اي حاجه فيرمي غندير بلاصه بوبين فيرمي كونتاكت فيرمي، اي حاجه اوفير غندير بلاصه كونتاكت اوفير بنفس السميات اللي كاينين. بيان سور تي في لوطومات تدير لادريس، ودوك السميات تيبقاو في ان طابلو اللي يكون فيه لي زونطري ولي سورتي، او ميم طون باش يقرا بنادم اف 1 يعرف لادريس ديالها. دونك نعطيوها لادريس اي 3.0 لاري اي 3.1 مارش اي 3.2 ولا سورتي هي كو 3.8 ولو كونتاكت دو مانتيان. دونك تراديكسيون نفس الكابلاج هو نفسه تراديكسيون سي لي زانتيربتور خديناهم في الكابلاج كلهم اوفير سون نورمالمون اوفير، يعني كاملين اوفير. دونك كاين الحل الثاني لما خديناهمش اوفير. الوغ لما خديناهمش اوفير تيرجع اف 1 مفتوح وتيرجع لاري تا هو مفتوح
و تناخدو الاخرين تيبقاو كما كانوا. دونك بوطون مارش حل ديجا نورمالمون اوفير يعني تيبقى، ولا بوبين تتبقى بلاصتها ديال لا سورتي ك 3.8. الوغ هادي حتى هي دوزيام سوليسيون. الى اعتبرنا لي كونتاكت ولا لي بوطون اري لاري فيرمي و رولي تيرميك حتى هو ليطا فيرمي. الوغ سي اف 1 نورمالمون فيرمي في الكابلاج. ici le bouton arrêt il est normalement fermé في الكابلاج و لو بوطون مارش il est normalement ouvert في الكابلاج. دونك الكابلاج هو اللي تيحتم عليك كيفاش دير لا تراديكسيون. دونك كما قلنا الا خليتي كلشي مفتوح راه تدير تراديكسيون بحال الكابلاج بحال اللادر بحال الا سديتي شي كونتاكت يعني برونشيتي في الكابلاج فيرمي راه تتقلبوا في التراديكسيون وتردو اوفر في التراديكسيون. الوغ هادشي غنشوفو بزاف بلي زيكزامبل دابليكاسيون. بيان سور غنصيفط لكم واحد اللين ديال واحد لا فيديو اللي حطيتو العام اللي فات ديال ان كاي شارج، وغتشوفوا فيه 3 موتور ديماراج ديريكت يعني غتعاود كوبي كولي ديال هادي 3 مرات وكل حاجه شكون تيخدم وشكون تيسكتها. وديجا شرحت شنو هما كيفاش تصايب ان كاي شارج ابارتير دان كرونوغرام ولا تصايب شيما دو كوموند ابارتير دان كرونوغرام. الوغ ناخدو اكزامبل الثاني هو ديماراج دو سونس دو روتاسيون. دونك بويسكو حنا خدامين غير بكونتاكت اوفير و فيرمي و بوبين، دونك ملي غندخلو للطومبوريزاتور غنديرو تاني دي كاي شارج اللي فيهم طومبوريزاسيون. الوغ ديماراج دو سونس دو روتاسيون سي ميم شوز ديال ديماراج ديريكت. الوغ رولي تيرميك اري بوطون مارش افون بالمانتيان ديالو avec un contact KM1 même chose. دونك ما نساوش الفروياج، دونك تيكون واحد لو كونتاكت فيرمي ديال الفروياج باش ما يخدمش لك سونس اغيير مع سونس افون او ميم طون. و دوزيام اون باراليل تيكون لو بوطون مارش اغيير تا هو عنده فروياج و كونتاكتور الثاني ديال KM2 مع المانتيان ديالهم. دونك الشيما ديجا اللي دايرين الكابلاج راه تيكونوا ديجا راسمين هادشي، مي اللي ما ديرش الكابلاج راه غتبان ليه شويه مختلفه، مي راه ديجا شرحنا الديماراج ديريكت. الوغ هنا غناخدو رولي تيرميك مفتوح هو ولاري حيت غنقولوا انه راه في الكابلاج ديجا الي نورمالمون فيرمي، وغنديرو تراديكسيون كوبي كولي ديال الشيما دو كابلاج. دونك لو لونغاج الهضر سي ان لونغاج كي تري سامبل، ما فيش ما معقدش بزاف. يعني الا فهمتي الكابلاج كاين اللي ما درس الكابلاج يعني تيكون ديجا مثلا قرا الكتروبنوماتيك في البروميير اني تا هو تيكون ديجا عارف هاد الشيما دو كوموند و الشيما دو بويسونس اللي قرا ديجا في الالكتروبنوماتيك. مي لا بليبار جو بونس ما تيكونوش قراو حتى الالكتروبنوماتيك حتى هي، دونك تيلقاو مشكل في الاوتومات. الوغ تراديكسيون سي كوبي كولي، ما كاينش شي حاجه جديده. دونك هادشي اللي كاين في هاد لابارتي. الوغ ندوزو لي زوطخ انستركسيون اخرين من غير هاد لي كونتاكت اوفير و فيرمي. الوغ نرجعو للديماراج ديريكت اللي درنا في الاول، وهاد المره غنصايبو لي انستركسيون ديال سيت روسيت. دونك الانستركسيون سيت روسيت شنو هي؟ دونك الانستركسيون سيت هي الانستركسيون ديال اكتيفي. دونك بلاص ما انك دير كونتاكت دو مانتيان باش يخليه خدام، دونك غدير سيت يبقى ديما خدام. دونك ديما باغي تاكتيفي شي حاجه تدير سيت، باغي ديزاكتيفي تدير روسيت. الوغ سيت هي اكتيفي موتور والروسيت هي ديزاكتيفي موتور. الوغ في الشيما ديماراج ديريكت شكون تيخدم الموتور؟ دونك تيخدم المارش. الوغ كونتاكت مارش هو اللي غيدير ليا السيت ديال الموتور، يعني هو اللي غيأكتيفي الموتور. بالنسبه لشكون غيسكت الموتور، دونك غيسكتو اما غيسكتو لاري اما غيوقع ديفو تيرميك غيسكتو الديفو. الوغ بجوجهم اما دونك الاو هذاك الشيء قريتو في اللوجيك كومبيناتوار لا فونكسيون او، دونك تيكونوا باراليل. الوغ اما لو وركتي على لو بوطون اري راه غيدير ليا الروسيت، اما غيوقع ان ديفو تيرميك غيدير ليا الروسيت.
دونك لانستركسيون سات روسيت سي تري سامبل. يعني ديجا تيكون عندك ان كرونوغرام، تتبدا تقلب شكون غيخدم، دونك شكون غيدير السات وشكون غيسكت، شكون غيدير الروسات. غتكون عندهم نفس السميه السات والروسات كام ا، حيت كل موتور خاصو ضروري يكون عنده السات والروسات ديالو، سينو راه ما غيسكتش. يعني ضروري خاصك كام ا تكون كام ا السات والكام ا الروسات. الوغ فلي كيتشارج غتبقى تقلب غير شكون غيخدم الموتور شكون غيسكت الموتور. دونك تدولي ديرهم لا لين، كل لين بوحدها، اللي غتخدم تدير لها السات واللي غتسكت تدير لها روسات. دونك بقى لينا فرومونطون ديسوندون بوبين انفيرس نشوفهم من بعد.